بركة باقي كاع ما بديتش سيد القاضي، يمكن مازال ما فهمتينيش. من نهار تزاديت والشيطان معايا وما نقدر نبدل والو من الناحية ديالي كقتال، بحال داك الشاعر اللي ما يقدرش يتحكم في راسو قدام ستيلو وورقة. سيد القاضي، دفنوني في قبر غارق اكثر من اي انسان عادي. وما تنساوش خويو السيما فوق الصندوق، وفاش تساليو وليو خويو السيما فوق التراب باش تسدوا الارض اللي فيها انا مزيان، حيت ثق بيا الموت ديالي ما كافياش تحبسني باش نولي نقتل مرة اخرى. هاد ال plan اللي سمعتو دابا كان هو اخر جملة غادي يقولها اول قتال في التاريخ امريكا. خليك معايا، الاغلبية منا غادي يكون سمع ولا شاف ال série ديال دامر، خونا اللي كان في الصغر ديالو مهووس بالتقطاع ديال الحيوانات، الشيء اللي غادي ياثر عليه من بعد ويخليه يكون متسلسل. اجي دابا نعاود لك على واحد خونا اللي حتى هو فاش كان صغير كان عزيز عليه يعذب الحيوانات.